أهلا بكم شباب جميعا. يا رب تكونوا بخير. معاكم أخوكم فادي النهاردة، وحاجة جديدة إن شاء الله من قناتكم، قناة ميلانيا ليرنينج. هي الحاجة دي المفروض كان من أول ما بدأنا القناة المفروض كان نشتغل فيها، بس أنا كان كل همي لما فتحت القناة يا إخوانا وعملت القناة من الشباب اللي كانت بتسأل كتير والانتباهات وكذا وكذا، قلت أعمل إيه كورس الأماديوس، ولأنه كان معظم الناس بتسأل، معظم اليوزرز كانت أماديوس اللي بتسأل على الأخطاء وكذا وكذا. هنرتب القناة صح، من يعني اعتبروا القناة لسه مفتوحة إن شاء الله، يعني من أول وجديد هناخد كل حاجة فيها ما يخص، كل ما يخص السياحة بالفعل. أنا كنت بقول لكم هناخد كل حاجة تخص السياحة، كورسات وكذا وكذا. احنا الحمد لله يعتبر خلصنا الريشيو كمان بتاع أماديوس. تمام. فهو الأساسي عندنا أماديوس على فكرة يا إخوانا، لأنه 99.1 على ما أعتقد على مستوى العالم بيستخدم أماديوس، حتى معظم الطيران بيستخدم أماديوس. في طيران ليه سيستم خاص بتاعه بيه هو، وفي طيران بيستخدم سيستم اماديوس او سيبر او جاليليو. تمام. فبما انه اماديوس هو القوة العظمى اللي عندنا والاغلبية في كل دولة في العالم، هتلاقي يعني الكويت هنا معظم الشركات اماديوس. سيبر ولا جاليليو بيدخلوه زيادة، يعني اللي هو كده وخلاص يعني. مش بيدخلوه عشان موظف عنده كورس جاليليو ولا موظف جديد جاي عنده، لا هما بيدخلوه عايزين يدخلوه الشركة، يعني اتعرض عليهم ودخلوه. بس الأساسي بتاع كل الشركات اللي في الكويت فاتحة هنا 90% منها تقريبا فاتحة أماديوس. فالمهم إيه، كورس أماديوس هو اللي اهتمينا بيه. فإن شاء الله هناخد لسه جاديليو وسيبر وكذا. بس دلوقتي اللي هنبدأ بيه من جديد مع بعض، ده غير إن كورس الريشيو برضه هنكمله، اللي هنبدأ فيه مع بعض من غير ما أطول عليكم طبعا، معلش يعني، بس بشرح لكم الوضع. كورس السياحة ده شامل كامل متكامل، زيادة على الحاجات اللي أخدناها في السياحة. خدنا بعض المكالمات، خدنا إزاي تعمل إيميل، يعني المفروض ده كله تابع كورس، ده كل حاجة كورس لوحديها. تمام. ده برضو تبع السياحة، احنا بنشتغل في السياحة وكل حاجة بناخدها للسياحة. عرفنا ازاي نعمل باكج، ازاي عرفنا نجيب افضل سعر في الباكج للعميل، ازاي، ايه خطوات الباكج. خدنا كتير. فيزا برضو عرفنا فيزا تركيا اللي هي الاسهل حاجة بالنسبة لنا لو اونلاين، لو حد عنده 45 سنة نطلعها ازاي. يعني اخدنا كذا حاجة في الكورس، بما فيهم كورس اعمله اسم الالف للياء، يعتبر كده خلصناه. حلو. فعلشان نكون موظفين فاهمين في شغلنا، ولو موظف جديد حابب يدخل المجال برضو انا بشجعه بصراحة يدخل المجال. فنبدأ مع بعض كورس السياحة، واول حلقة النهاردة في كورس السياحة. تابعوا الكورس ده مش هتندموا. اخر الحلقة هتشوفوا حاجات اللي هناخده في الكورس، يعني هتشوفوا حاجات هي دي اللي هناخدها نمشي عليها ورا بعض في الكورس ان شاء الله، او مش لازم بالترتيب يعني. وهناخد كل حاجة بكورس اصلا هتشوفوهم، يعني كل حاجة هناخدها في الكورس بكورس لوحده. بس هناخد كل حاجة، يعتبر ده كورس سياحة شامل متشامل، بما فيه مبيعات، بما فيه تعرف تبيع ازاي للعميل، تتعامل ازاي، وكل حاجة ان شاء الله. ولو في حاجة جديدة او حد حابب نتكلم عن حاجة جديدة يحطها لي في كومنت، وانا هتكلم هزيدها على الكورس. بس انا تقريبا لامم معظم، يعني 99% من الحاجات اللي احنا مهمة بالنسبة لنا في شغلنا في مجال السياحة. يعني لامم مجال السياحة كله كده، مش كله طبعا، هو والقسم مجال السياحة بتاعنا أقسام طبعا، فاحنا بنتكلم على القسم اللي يخصنا فيه، مش بتكلم على إدارة ولا التايبس ولا التايتلز بتاعنا، مثلا مدير ومحاسب ومدير سياحة ومش، لا أنا مش بتكلم، كل واحد وليه قسم خاص بيه. مش هتكلم على البي اس بي والياتا والكلام ده كله، لا حاجات بسيطة بنتكلم عنها. بس احنا بنتكلم على موظف سياحة وسفر، موظف حجز تذاكر فقط، مش مجال السياحة ككل. كورس السياحة اللي هناخده هيخص موظف حجز التذاكر والفنادق فقط، لا غير. تمام. فهنزود حاجة كمان أنا هكتبها لحد ما نوصل لها برضو افتكرتها. طيب، نبدأ على بركة الله. كورس السياحة بتاعنا، أولا المقدمة بتاعتنا النهاردة، هناخد المقدمة النهاردة إن شاء الله، نشوف هنوصل لإيه بقى. مجال السياحة من أعظم وأروع وأفضل المجالات على مستوى العالم، التي يمكن أن تجد بها وظيفة مرموقة. تمام. وهو مجال رائع، والعمل فيه ممتع، وهتحبه جدا وستبدع فيه. طبعا كلام نسبة 80% ده يعني يعتمد على اللي هو الإبداع بتاعك طبعا أنت، أو حسب ما تحب الشغلانة، والعشرين في المية التانية اللي بتكرهك في الشغلانة، عشان برضه نبقى واضحين مع بعض يعني.
تمام. ما تخليكش تبدع ولا تخدم العميل في حاجه لما يكون عميل سوري يعني في الكلمه، يعني عميل كده اللي هو ايه، مش عايز يشتري او عايز يجادل معاك وخلاص في اي حاجه. تقول له معلومه صح ممكن يشككك فيها، يقول لك لا ده حصل كذا لا. فال 20% دي اللي هي ما بتخليكش تعمل حاجه بصراحه، او ممكن 30% كمان بتبقى من العملاء. بس انت اللي عايز يدخل المجال يدخله، وشجعكم بصراحه. تمام. ومجال ممتع جدا بامانه. تمام. بتتعرف على حاجات كتير على العالم، بتشوف العالم ازاي بيمشي، ازاي بيدور، ازاي بيلف. يعني بتتعرف على العالم كله، انت وقاعد مكانك بتشوف الدنيا. لو انت مش مثقف او مش عارف، مش بتقرا كتير، انت غصب عنك في مجالك ده هتفضل تجمع معلومات عن ده وعن ده وعن ده عشان تبقى كويس في شغلانتك. واذا حابب مجال السياحه هتستمتع اكتر لما تطلع مع رحله مثلا تكون انت مطلعها او جروب انت عامله، بتحس بنجاح. يعني انا لو عملت جروب مثلا رايح باريس، الجروب ده مثلا 100 شخص، خلينا نقول 20 شخص، ما فيش كتير بيعمل يعني، ما فيش كتير يعني. انت عامل جروب باريس وطلعت معاه، انت طلعت على حساب الشركه، سوري سوري من الماديات، بس اللي هو ايه، على ليه طلعت على حساب الشركه؟ عشان انت اللي جايب البروفيت، انت اللي جايب الفايده، انت اللي جايب المكسب لصاحب الشركه. فمش هيبخل عليك ان هو يطلعك. وحاجه تاني غير كده، انك انت هتطلع معاه علشان تبقى المرشد بتاعه، ولو مش المرشد بتاعه متفق مع شركه هناك عشان تبقى ضامن للناس ترجع جوازاتها. بس على الاقل هتطلع معاهم على اساس انك انت اللي عامل الباكج، عارف الناس اللي اتكلمت معاها عملت الباكج معاها بالشكل ده. يعني في حاجات كتير لو اتكلمنا فيها يعني هتحبوا المجال اكتر. مجال ممتع جدا، مجال حلو. يعني اللي شغلته الليدر في مصر هيعرف قد ايه ممتع. تطلع وتروح وسهرات وبتاع وكده، ده حاجة من ضمن السياحة يعني. تمام. طيب، لكي تعمل في مجال السياحة ليس المطلوب منك إلا الآتي، وليس شرط توافر كل الآتي. الحاجات اللي هنقولها دي مش شرط توافرها كلها. تمام. طبعا اللي مش شرط هقول لكم عليه. انت أول حاجة إنك تكون حابب المجال، ولا تأخذه كمصدر رزق فقط كي تبدع فيه أكتر. يعني ما تاخدوش كمصدر رزق، أنا رايح أشتغل كده عشان أجيب فلوس، لا. اذا خدته عشان تروح تشتغل وتجيب فلوس، ما تتعلمش الجديد وما تتعلمش الاحدث وما تدورش وما تعملش، لا خليك مكانك. هتفضل مكانك. زمايلك اللي هيكونوا شغالين بعدك بسنه وسنتين هيعلوا، لان هم بيثقفوا نفسهم، بيطوروا من نفسهم، بيشوفوا اخطائهم. حتى كلنا بنخطأ، انا بخطأ حتى الان عادي. في جديد بيظهر في السيستم وفي الدنيا وفي في الشغل. كورونا جت اهو، فيها حاجات كتير ممكن تعمل غلط، انك انت تعمل تيكت ريشيو وما تحطش النوت بتاعها، هيجي عليك ديبت بالمبلغ انك انت ما حطيتش ايه سبب الريشيو ببلاش مجاني. تمام. انا مش بقول لكم اللي ضايقكم، انا بقول لكم انه الواحد لازم يكون حابب المكان، المجال اولا، وياخد باله وينتبه انه داخل مجال حبه، مش مجال مصدر رزقه بس. هو مصدر، احنا كلنا شغالين لاكل يعني، شغالين مصدر رزق، امال انا هعيش ازاي؟ بس لما احب الشغلانه، اي شغلانه في العالم لما احبها هديها اكتر، هديها طاقتي. ولما اديها هتديني. يعني انا لو جبت مبيعات في الشهر مثلا 10,000 جنيه الشهر ده، لسه بادئ، او شهرين ثلاثه خلينا نقول مثلا، الشهر الجاي لما ادي اكتر انا افضل اعمل باكجات واعمل عروض واكون عملاء وابعت لاصحابي وابعت هنا واعمل قائمه عندي كده في لسته وي وي وي. تمام. يعني اعمل لسته مثلا ابعتهم على الواتساب، بعمل اعلانات انزلها على الفيس، اشتغل مع نفسي، مش شرط الشركه تعملي دعايه. انا كنت شغال والله العظيم في القاهره، انا كنت سوري في الغردقه، انا كنت بعمل دعايه وانا في مصر للشركه، الشركه كانتش تعمل دعايه، انا اللي كنت بعملها الدعايه والله، عادي. عشان ايه؟ عشان انا على اقل مرتب هو مش عايز مثلا يكلف، انا اللي اشتغلت له مثلا بتاع دعايه. تمام. وكان في حد تاني عمل اعلان او اعلانين مدفوعين اللي على الفيس دول، الادز. بس انا كنت بعمل عروض بالاسعار، وشرم الشيخ والغردقه وطيران للكويت وطيران مش عارف لباريس مش عارف. كنت احط اسعار تذاكر، اعمل واعرض مع الفيس على الجروبات بتاعت الفيس بتاعت الاماكن اللي حواليا، مرسى علم، سفاجل، البحر الاحمر عامه. يعني انا كنت شغال في الغردقه شغل، كنت بعرض على معظم الجروبات يعني. كان بيجيب برضه شغل، مش ما بيجيبش يعني، كان بيجيب شغل وكان بيجيب فلوس الحمد لله. هو بسيط يعني، بس اللي هو، بس الحمد لله بفرح ان هو بيجي لي شغل عن طريق الحاجه اللي انا بعملها دي، لوحدها فرح انجاز في شغلنا او في اي شغل تاني. تمام. آه... ايه تاني؟ تكون صبور. انك تكون صبور يا باشا. صبور دي حطها تحتها 100 خط. صبور مع العملاء، مش يعني
مش مع الطيران ومش مع زمايلك، ولا تكون صبور مع العملاء. العميل بيجي لك عايز ارخص حاجه، ما يهموش انت بتعمل ايه عشانه. انت ممكن تكون قاعد شغال، انا والله لسه من يومين انا شغال تمام، وبشوف للعميل ارخص حاجه، والعميل بيتكلم ولوك لوك لوك لوك، وبسمعه تمام تمام. دورت الشهر من 12 ولا 13 الشهر لاخر الشهر لحد 31، مفيش ارخص من ده يا باشا، مفيش. شوف حضرتك، انا شفت، قال لي شفت لحد اخر الشهر مفيش. شلون شفت؟ ازاي شفت حلا ده شغلي انا وبكلمك بشوف الارخص يوم كذا وكذا. لا لا لا، شيك تاني بس معلش. زبون اخد معايا 10 15 يوم، والله قسما بالله ما حيز، والله العظيم ما حيزها من عندي في الاخر التذكره، عشان اخوي يجي من اسكندريه اليومين اللي هم من لحد تاريخ 11 15، من يعني من بيشيك معايا يمكن من تاريخ 25 26 ديسمبر يمكن. تمام، وعايز يجي في تاريخ 15 16 مثلا يناير اخره. طب تيجي 15 16 ابن الحلال، ده رحلات المطار اتقفل عندنا في شهر 12. تمام، والرحلات اترحلت كلها الاول واحد. دول الرحلات القديمه خلاص مليانين، دول معروفين من واحد ل 10 11 واحد، دول مليانين. تيجي بقى للي بعدهم، الناس حاجزه برضه من قبل انت ما تفكر تحجز، في غيرك حاجز. فالطيارات دي اتملت، التذاكر 250 و260 و230. وانا بحاول اجيب له، خيرته تاريخ 18، من 18 ل 23، قلت له ده سعر حلو. ده مصمم على تاريخ 16 او 15، قلت له ما فيش الاسعار. جاي بعد 5 6 ايام بشكل، لا ده انا شفت هناك. قلت له انا قلت لك اذا شفت من قبل ما يمشي، قلت له على فكره اذا شفت حاجه، انا بيقول لي شفت اونلاين، شفت. قلت له الاونلاين يعني، وصفت الاونلاين والفرق بينه وبين الاونلاين ومش عارف ايه. وتذكره اصلا كانت الترانزيت دبل يعني، مش طياره واحده، يبدل الطياره مرتين. قلت له انا ما رضاش اديها لك دي اصلا، انت عايزها رخيصه بس ما ينفعش اصلا، انت لازم ارجع الطيران وي وقصه. وفعلا رجعت الطيران، قال لي لا احنا ما عندناش كود شير مع الطيران ده، ما تاخدهاش. طب خلاص اعمل لك ايه تاني؟ جه بعد كده يقول لي ده انا شفتها مع حد بره في سفريات تاني. تخيلوا. يعني انا لو مش صبور، مع ان انا مش صبور برضه يعني، عشان ما تخدعوش فيا. بس انا لو ما خلاص ما تاقلمتش على الوضع ده، وعرفت ان الزبون ممكن يستفزني بكلمه زي دي، يعني انا بدور لك بقالي كام يوم، وانت جيت تقول لي دورت من ورايا بره. انت مش حاجتين اصلا، مش واثق في كلامي. غير كده السعر برضه، عايز سعر رخيص، فاكر ان انا بضحك عليك. يعني ايه منظرها انت بقى بعد التعب ده كله ورايح تحجزها من بره، وفي الاخر برضه ما جاش تاني وحجزها من بره. بس انا عشان عارفه كان يجي قدامي، انا كنت الاول اشيك بصراحه بشوف. لكن بعد ما فيش، انا شايف ما فيش امل في التذكره. بقى يقعد كده قدامي، يجي بكل يوم يجي بالساعه وبالساعتين يقعد قدامي، وانا شايف شغلي بعمل شغل، العب في تليفوني اكلم حد بتاع، فين وفين، اقول له يا باشا حضرتك ما فيش مجال تاني. خلاص انا عرفت اتعامل مع الناس دي ازاي، خلاص بروح اخليه يقعد ساعه، مش هقول له اتفضل بعد اذنك، انا قلت اللي فيها وقلته وسكت. يا فندم ما فيش للاسف، انا قلت لك التواريخ اللي موجوده واحد اتنين، ما فيش غيرها بامانه، ودورت وتعبت. خلاص قاعد برضه، خلاص خليه قاعد، سيبه، اذا في عميل تاني اقول له بعد اذنك. تمام، بس اشوف العميل اللي وراك، وشوف على ما تقرر وتفكر شوف. ده التعامل مع العملاء، وبرضه باحترام. يعني هو قاعد ساعة قدامي، لو في زبون وراه هيمشي طبيعي. طب انا كده رزقي جاي لي وللمكتب ولصاحب المكتب، ولا المكتب بتاعي حتى، ولا ايا كان. ده رزقي للمكان اللي انا شغال فيه، اللي انا قاعد فيه. عشان خاطر الزبون جاي لي 5 6 ايام وبيشيك مع حد تاني، انا مثلا اتنرفز عليه واقول له طب اتفضل بره، عشان انت بتشيك معايا وبتشيك مع غيري، روح احجزها من بره. بس أنا جبت له ببساطه، قلت له حضرتك، اذا انا قلت لك اذا لقيتها ارخص في اي مكان نت عند اي حد، احجزها، ما تستناش، ما تسالنيش، لان انا ممكن ما احصلها لكش. بس يعني تكون صبر. انا معلش بشرح بطول كتير معاكم، بس صدقوني هتستفادوا، دي يعني خبرات شغل بامانه. مش انا، ما انا يعني انا اقل من اي حد فيكم. بس مش انا يعني، ال... عشان يعني ما تتعبش كتير، خد من حد يعرف، مش من حد كويس. انا يعني اعتبروني اقل واحد فيكم يعني، وعلى راسي كلكم. بس يعني ده اللي بنشوفه، ده اللي بيحصل معانا. ما هو مش هتلاقي حد، والله العظيم لو رحت كورس تنمية بشرية، ولا كورس مش عارف ازاي تتعامل مع عميل، ولا مش هيدولك الكلام ده كله. لانه اللي بيدرس ما نزلش ارض الواقع. انت لما تنزل ارض الواقع هتشوف الكلام اللي كان بيقوله ده تافه، وفي حاجات ما ينفعش من اللي هو بيقولها تعملها مع العميل. مع انك لو عملتها حلوة، بس العميل نفسه هيرفضها، مش هيقبلها، مش متقبلها، مش متقبلك اصلا العميل، لا مؤاخذة، وانت كبني ادم قدامه تحجز له. تمام، فاكرك لا مؤاخذة يعني
انك انت خلاص يعني هنا الكويت عامة، يعني اللي بيجي انا فاكرني ان انا خلاص جيت قدامه كده وهيديني فلوس كأني عبد لا مؤاخذة عنه. ده فكرهم على فكرة والله. دور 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 يقعد بالساعة دور دور، في الاخر ما ياخدش عادي. انا جاي اشتري بفلوسي بقى. فالعميل مش كل حاجة تنفع معاه، ونكون صبورين، الصبر حلو برضه على قد ما نقدر. تالت حاجة بقى، صبور دي لازم تكون فيك يعني، بس هي مش شرط قوي، بس انت هتتعلم حتى لو مش صبور، هتتعلم واحدة واحدة. ياما انا في الاول كنت متعصب وكانت كنت ارد على العملاء رد مش اللي هو، مع اني واخد كورسات والله كتير، انا اصلا شي تنمية بشرية وشي ازاي تتعامل مع العملاء ومش عارف ايه، بس ده كله ولا حاجة. انا الكورسات اللي بديها لكم دي انا اللي بكتبها والله، مش بجيب من مكان يعني، مش باخد من حد، ده انا بكتبها من واقع شغلي. هي ده مش يعني، لو تلاحظوا حتى اللغة نفسها مش متركبة يعني، اللي هو مش حد منسق تنسيق يعني انه مكتوب من كتب، لا ده انا كاتبه بايدي يعني. فانا بديكم من واقع الشغل مش من واقع الدراسة. اذا واقع الدراسة اجروا كتب بالهبل على فري كمان على جوجل، ادخلوا على اليوتيوب اجروا، هتلاقوا كتير بالهبل كتب تجروا مجرية وكتب جاهزة. اكتب كتب اتيكيت التعامل مع العملاء مع الكاستمرز في مجال السياحه او ايا كان، عامه كده. هيقول لك تعمل ايه مع الكاستمر، واحد اتنين تلاته. بس مش هيديك بقى يقول لك لو عندك تذكره تعمل فيها كذا، ولو عندك مثلا العميل جاي لك فيه مشكله عنده واحد اتنين تلاته تعمل فيها كذا، ومن واقع شغلك مش هيديك. حتى في مجال السياحه لو خدت كورس في مجال السياحه، في حاجات كتير مش هيديها لك. والله انا بديك اكتر من الكورسات اللي هتدفع فيها فلوس. والله والله العظيم كورس اماديوس اللي اديته لكم ده يا اخوانا، والله العظيم نسبة من 20 ل 25 30% منه ما بيدوه في اماديوس. مش الانترو بس، باقي الانتري راجعوا الكورس الجديد او اللي كان معانا من قبل كده وشاف الكورس كملوا، او راجعوا تاني وشوف الحاجات دي هتلاقيها. او لو اللي واخد الكورس عامة يعني، انا اتمنى حد، هنعيد الكورس تاني ان شاء الله بصورة احسن، بس اتمنى حد يقول كلمة حق، تمام، ويكون خد الكورس فعلا، تمام، وشوف اللي انا بديه في كورس اماديوس ده من اوله لاخره، هل حد اداهولك في الكورس ولا لا؟ ولا انتري اعمل وسوي اعمل وسوي بس؟ هل حد اداك التفاصيل اللي انا مديها لك دي بالظبط ولا لا؟ هل حد كان بنسق معاك عامل لك جدول للانتري واستخدامه في ايه، واستخدمه امتى وما استخدموش امتى واستخدم ده بدل ده ولا كذا زي ما كنت عامل ولا لا؟ مش هتلاقي بامانه. عندي كورسات اماديوس بالعبيط لا مؤاخذه، من اماديوس نفسها من 2012 لحد 2021، لحد اللحظه دي اللي انا بكلمكم فيها. كل ما ينزل هي بس هم نفس الكلام. مفيش غير اي انتري جديده او اي حاجه جديده بيكتبوها، بس نفسه هو بيتغير اسم الموظف اللي كان الكتاب، الموظف اللي كان عامله او المسؤول اللي كان عامله في امادوس قبل كده الاسم واحد تاني عادي يعني. بس هم نفس الانتري، انتريهات بس. لكن انا بديك فعلي فعلي. رقم ثلاثة، ودي مش لازم تدوس فيها على الآخر يعني، اللي هو دي رقم ثلاثة دي اللي هو محاولة قراءة ومعرفة المزيد عن المجال قبل بداية العمل به، وسوف ندرس معنا الكثير والكثير عن مجالنا كما درسنا في السابق. دي مش محتاج تقرا يعني، محتاج تفهم ايه يعني تذكرة ايه يعني، لا مش محتاج تفهم كده. الشغل ازاي، طبيعة الشغل ازاي، طبيعة العمل ازاي، تمام، التعامل هيكون مع مين. في حاجة اسمها بي تو بي، وفي حاجة بي تو سي. بي تو بي بزنس تو بزنس يعني من شركة لشركة، تمام، او بي تو سي بزنس تو كاستمر، من من عمل او شركه للعميل، تمام. شوف وضعك انت هيكون ايه مع في الشغل، هتقدر تشتغل ايه فيها، ايه الشغل نفسه، وده هناخد كل حاجه تخص مجالنا. فاذا لسه جديد وبتقرر، هناخد الكورسات الجايه، وشوف نفسك هتقدر تشتغل ولا لا اصلا، او مع المعرفه اللي هتاخدها دي هتشتغل بيها اصلا يعني. فاذا حابب تابع معانا باقي الكورس هتستفاد. كلمة أربعة ودي لابد، دي لازم يعني، دي ما أقدرش أقول لحد، وهقول لكم نوت عليها في الآخر عشان النوت طويل شوية، تمام. اللي هو وجود لغة إنجليزية، لابد من وجود لغة إنجليزية، وحتى إن كانت ضعيفة. مش عايزين البيرفكت، مش عايزين اللي عنده 12 ولا اللي واخد كورسات لحد الليفل 100، لا مش عايزين الكلام ده احنا. ولا التويفل ده يعني ده اللي هو يعني مش عارف مين بيشتغل بيه بصراحة يعني، بس ما اكدبش عليكم يعني ان احنا اللغة بتاعتنا بسيطة جدا. انا 4 سنين سياحة وفنادق، و3 سنين ثانوية، و3 سنين اعدادي، ده كله بناخد فيه انجليزي. تخيلوا انا طالع ضعيف في انجليزي، الانجليش بتاعي يعني اللي هو، بس قويت نفسي من قبل ما اشتغل، من قبل.
من قبل ما اطلع من الكليه وبدات اقوي نفسي في الانجليزي. الانجليزي بتاعي بقى مع التعامل، وطبعا احنا كنا ننزل ارشاد سياحي طبعا من سنه تانية، فبدانا ننزل نتكلم، ولما نروح معبد نروح بتاع، بدات شويه الطش في ثالثه ورابعه، بدات ان انا لازم ان انا اتعامل مع العملاء بقى، مع الكاستمرز، مع الجست اللي جاي مصر ده، بدات اتعامل واحده واحده واحده، بس طبعا مش كتير. بس اللي هو ايه، بعد ما اتخرجت لولا ما اللغه عندي قوت شويه، بعد ما اشتغلت بالذات كمان لولا، لان انا بستخدمها مع ما هنا في الكويت زمايلي في الشغل في منهم اجانب. الايرلاين انجلش الايرلاين تمام، بس في منهم اللي بيفهم عربي وفي موظفين عربي. في كل مكان حسب احتياجه. وانت لو كلمت طيران وقلت له عايز حد عربي مش هيقول لك لا، ومش هتقلل من نفسك لا مؤاخذه، اصلا احسن ما تتكلم انجليزي وما تفهمش حاجه. ما تاخدوش فكره الانجليزي دي يا اخوانا دي قاعده اساسيه، لا مش قاعده اساسيه عندنا. الانجليزي هنشوف هنستخدمه في ايه، بس يفضل يكون عندك خلفيه عنه، يكون عندك تعرف تكتب انجليزي، تاخد لك كورس الليفل الاول والتاني مثلا عشان بدايات الانجليزي، وتكون جمله وخلاص وخلصت، تعرف تتكلم. والكام الكلمه بتوعنا احنا واخدين قبل كده في كلمات واخدينها، وناخد كلمات تانية عليها انجليزي. فلازم يكون عندك على الاقل البدايات بتاعت الانجليزي، علشان احنا سيستمنا كله بالانجليزي، شغلنا كله يعتبر بالانجليزي، ما عدا التعامل مع العميل عربي مصري عندك، بس انت شغلك انجليزي، بس محتاج حروف اكواد اليوم التاريخ، تمام، تعرف معنى تذكره، تعرف تمام. بس المهم انت خد البدايات بتاعت الانجليزي وهتشتغل على السيستم. مجرد ما تدخل على السيستم، يعني في جوجل وفي كذا وفي كذا، بس ما ينفعش تدخل على السيستم وانت مش عارف اي بي سي مثلا، ما هو لازم، ولا ده لسه ده في لغه خاصه بالسياحه هناخدها ان شاء الله مع بعض. تمام. خمسة، دي يفضل أن يكون لديك ثقافة السفر أو خلفية على الأقل عن بعض المعالم السياحية في العالم، وهذا سيساعدك في مجال السياحة. ده يفضل بس مش لازم برضه. يعني أنت لو عندك خلفية هتدخل على طول، يعني مثلا أنت أصحابك بيسافروا وأنت بتسافر قعدت مع أصحابك، ده في ناس حبت المجال من الشغلانة من الفكرة دي، حبت الشغلانة بتاعتنا من الفكرة دي، إن هو بيسافر هنا وهنا، لا ده أنا لازم أتعلم إزاي أصلا باش أعرف إزاي بسافر. أنا بركب الطيارة وبتاع، طب أنا عايز أشوف الطيارة دي أصلا التذكرة بتاعتها بتتحجز إزاي، عايز كذا، يحب المجال بقى يدخل فيه من أوله لآخره بقى، من اول ما يشوف الفندق ده نفسه وي وي وي، وهو قاعد على السيستم وللعملاء ويصفر ده ويصفر ده. تمام. يبدأ بقى اللي هو ايه، ي... يبدأ اللي هو يدور على المجال ويشوفه. فعنده مثلا راح باريس، راح تركيا، راح دبي، راح امريكا، راح كاليفورنيا، راح مش عارف جورجيا، راح كذا، كل عاصمة فيها راح دولة، عرف شوية عن بلدها بتاع، خلاص هتنفعه هتفيده. حد كان بيدرس تاريخ مثلا روماني يوناني مش عارف ايه، هيشوف مثلا المكان الفلاني في فينيسيا مش عارف فيها ايه كذا، ده كانوا عندنا في فترة كذا مش عارف. لو يقرا برضو تاريخ برضو حلو، التاريخ عن الاماكن، لانه معظم الاماكن السياحية ليها تاريخ الاول، وبعد كده لما اتجددت او في العصر الحديث ايه اللي حصل فيها، العصر الحالي او العصر المعاصر، الحديث المعاصر. تمام. فانك تقرا وتكون عندك خلفيه عن بعض المدن والكلام ده، هيجي حد عاملها، لو رايح مثلا واحد رايح دبي، فندق مثلا زي كراون بلازا بالديره، انا عايز حاجه كويسه فخمه 5 نجوم في الديره، اديك كراون بلازا مثلا، انا رايح كراون بلازا وحلو بالنسبه لي، تمام زي الفل. انا عندي خلفيه ان كراون بلازا في كذا وكذا، هعرف اشرح. يعني انا تخيلوا 8 سنين في الشغل يا اخوانا، رحت دبي مرتين، تمام، من 2012، وده ما كنت يعني كنت لسه بادئ في الشغل، وكنت لسه جاي، ما كنتش في الدماغ اصلا هعمل ايه، ولا كنتش مخطط هعمل ايه. السنه دي لما رحت دبي عشان ارجع الكويت، تمام، وقعدت فيها 17 يوم، قررت ان انا اجيب شغل من هناك، قررت ان انا ادور على الفنادق، قررت ان انا اشوف بنفسي، مش على النت وخلاص يقول لي 5 دقائق، العميل يروح يلاقيها ربع ساعه مثلا، من الفندق من المترو الفندق مثلا مش عارف من مطعم ايه ولا كذا كذا. لفيت يمكن تلت الفنادق اللي انا كنت اروح الفنادق اللي اعرفها برضو الاول عشان ما توهش او ما ادورش في مكان وخلاص. بداتها بالفنادق اللي اعرفها، زي كراون بلازا، مثلا كيمبينسكي شفته فين من المول، فين مول دبي مش عارف ايه. رحت النافوره، شفت كذا حاجه عشان اعرف اقول دلوقتي لاي حد يسالني في دبي مثلا المكان الفلاني اللي عايز اروح المكان الفلاني، اركب ايه، اعمل ايه، اقعد فين، اسكن فين، افضل مكان للسكن فين، المكان الفلاني. في المركبات في الرجه في مش عارف ايه، هم معظمهم بينزل الديره اللي هي فيها المركبات والرجه وشارع المطينه ومش عارف ايه، يعني معظم الكويت اللي هنا بينزلوا الحته دي، الرجه رخيصه بالنسبه لهم، اللي عايز يروح دبي مول ده اللي هو ايه، شهر عسل بتاع مش عارف ايه. فكل واحد وليه يعني
ليه وقته. في ناس عايزه تروح الريف مول مثلا، في فندق واين دام ريست، و اللي هو رمادة واين دام ده اللي عند مترو صلاح الدين قريب من الريف، من مول الريف. تمام. في كذا حاجه يعني لو عندي خلفيه هيكون افضل. لو انا عندي الخلفيه دي في دبي من قبل، لو انا بتاع سفر مثلا وعندي الخلفيه دي في دبي قبل كده ورحت دبي، لما اشتغل انا اول ما حد يجي يقول لي عايز فندق في دبي هديهوله على ضمانتي انا الشخصيه. خلاص انا واثق فيه الفندق ده كويس ورحته، وواثق انه حواليه كذا وكذا، هو عايز مطعم، عايز مول، عايز كذا، في كذا وفي كذا وفي كذا، خلاص. تمام. ستة، وده مش مهم برضو، بس لا، إذا حابب لازم هيكون عندك خلفية. بس هو طبعا مش هيكون عندك خلفية إلا بالكورس. فأنت الكورس مش هتروح تاخده بعد كده يا دخلت المجال يا ما دخلتش، فأنت لازم تقرر عشان تروح تاخد الكورس الأول. تمام، يكون عندك خلفية عنه، وإحنا واخدين الكورس معانا هنا، فتابعونا تابعوا اللي لسه جديد يرجع للكورس القديم. تمام. وشوفوا ونتابع مع بعض الكورس الجديد ده، هتلاقوه يعني إيه، هتكملوا وتلاقوا كل حاجة في السياحة إن شاء الله واصلة لكم حلوة زي الفل. تمام. هنا خلفيه عن انظمه الحجز والفنادق والكورس او كورسات انظمه الحجز اماديوس جديد وسيبر، خدنا اماديوس وهنكمل الباقي. وده شارحينه في القناه اول ما ابتدى اول بدايه من اول بدايات السيستم لتغيير التذكره، وهنكمل الباقي ان شاء الله. ده احنا عملنا اماديوس يعتبر خلصناه، مفيش غير حاجات بسيطه اللي باقي لنا فيه ان شاء الله، ونخلص اماديوس خالص. وهنعيد اماديوس من تاني، وهناخد سيبر وجديد ان شاء الله في القناه بتاعتنا. في حاجات كتير هناخدها يعني، بس ده مبدئيا يعني، ده مقدمه لكل حاجه هتتعمل. تمام. لو انت تابعت معايا ولسه جديد، لو عندك شاشة، لو انت بتدرب في شركة، تمام، هتلاقي استفادة من اللي انا بديه. لانك هتلاقي معلومات اصلا مش هتلاقيها في الشركة، ومش هتلاقي حد يديها لك، ومش هتلاقي مدرب خاص يديها لك. يعني انت خد الكورس، يعني راجع الكورس بتاعي، وروح الكورس بقى اللي لسه ما خدوش او اللي خده، وقارن بين الكورس اللي انا بديه والكورس اللي بيدوه. انا مش يعني مش عايز يعني مش عايز اتخدع في نفسي يا اخوانا، ولا اتغرر في نفسي، والله مش غرور في نفسي. بس انا الفكره ان انا بقول لكم من اول ما بدات معاكم وقلت لكم مش هتلاقوه ليه، لانه ده من واقع الشغل والمعروف. اسال اي حد كبير اكبر منه ومنك، مع احترامي للجميع يعني، حد ليه خبره في الحياه كده، اللي هو يشتغل له 70 80 سنه، يعني خلاص طلع على المعاش من 20 30 سنه. واسال وقول له هل التدريب عملي افضل، ولا ناخد الكورس؟ تمام، افضل وبقى يعني اخد الكورس افضل، ولا وخلاص اخده واخد، ولا حد سوري يعني، اتعلم من واحد بيعلم ويدرس بس، ولا اتعلم من واحد فعلا نزل واشتغل بالكورس اللي خده، فعلا نزل واشتغل حتى لو من غير كورس. اتعلم من واحد شغال بالفعل، ولا اتعلم من واحد واخد كورسات بس، بيدي كورساته بس كده، اللي على الشاشه عنده ولا على البتاع بيديه. يقول لك اتعلم من حد يكون اشتغل في المجال، لانه كل حاجه بتيجي مع الخبره، مش شرح وخلاص. في حاجات كتير ممكن ما تعرفش توصل لها. يعني الانتري سهل، ممكن اديك اعمل، طب ايه استفدت بالانتري انا لما انت مديهولي كده وخلاص، واعمل ده بيه كذا؟ طب افرض طلع ايرور عندي في حاجه، ما تديني الايرور اللي بيحصل ايه عشان اعرف اتفاداه. ما حدش هيديك الايرور وانت بتتفاداه. هو يقول لك بس تعمل حجز ازاي، تذكره ازاي، لكن هيقول لك مثلا لو جات لك المسج دي اعرف انه في كذا ناقص، لا مش هيقول لك. ودي هنعمل عليها حلقه تانية برضه، هنعمل حلقه لوحدها من اول اصدار التذكره ان شاء الله، عن الاخطاء اللي بتحصل انت بتصدر التذكره، ايه اللي هيحصل. ماشي. انا عارف مطول عليكم والله، بس انا بدل ما اطلع لايف بصراحه قلت اكتبه لكم، الفايل موجود اهو. بس بدل ما اطلع لايف في نقط ممكن ما انساها او بتاع او كده، ده اعتبروه لايف بالنسبه لكم يا اخوان. حلو. رقم 7، معرفه العمل على اجهزه الكمبيوتر. طبعا 7 ده لازم طبعا اكيد اجهزه الكمبيوتر، وده ما حدش ما يعرفوش طبعا، اللي هو اللي عنده اي سي دي ال، اللي عنده دوره تدريبيه في اي حاجه، المهم يعرف يشتغل انترنت، عشان الانترنت، وعشان يفتح الكمبيوتر يقفله ويفتح السيستم بتاعه عليه. بس ده اللي عايزه في الكمبيوتر، مش عايزك تكون مبدع فيه برضه. وانت طبعا المفروض انت كواحد خلاص يعني كبير دلوقتي، مش هنقول متعلم ولا، مع احترامي للجميع ايه، بغض النظر عن شهادته، مفيش شغل من غير كمبيوتر تقريبا، يعني نسبة 90% دلوقتي مفيش شغل من غير كمبيوتر. السكرتير شغال بالمحاسبة بتاعته بالكمبيوتر، موظف في اي مكان دلوقتي مفيش ورق كتير، كله بيشتغل على الكمبيوتر. معظم الشغل في المحلات الكاشير بيشتغل بالكمبيوتر. فالكمبيوتر ده حاجة طبعا يعني، ده زي التليفون محدش يستغنى عنه يعني. 8، يكون عندك فن واتيكيت ارسال الايميلات، وده كورس خدناه قبل كده. الايميلات دي حاجة لوحدها في مجالنا يعني، دي حاجة لوحدها فعلا في مجالنا.
ده جزء لوحده في مجالنا. طبعا احنا خدنا الايميلات، اللي عايز يرجع للايميلات، حلقه الايميلات يرجعها. لو افتكرت احطها لكم تحت في الديسكريبشن، هحطها لكم ان شاء الله، او هحطها لكم في اللاين فوق الفيديو. 9 يكون تعرف تتعامل مع العملاء. ده كورس لوحده المفروض هناخده في الكورس ده. تمام. ده تتعامل ازاي، تبيع له ازاي، يعني تحترمه. يعني سوري، كلنا محترمين، بس تحترمه الاحترام اللي هو عايزه مش اللي انت عايزه. اه ممكن تضحك في وشه، بس ممكن تيجي تقول له كلمة: لا يا فندم ما عنديش، خدها من بره. لا يا فندم والله الشركة مش بتاعت ابويا انا عشان اديك السعر ده. مع انك انت في كلمتك محترم فعلا، ممكن اقولها. انا قلتها المرة العميل، بس مش بالطريقة دي. بيقول لي: السعر غالي ليه عنديكم؟ قلت له: صدقني الطياره يعني، او دور لي شوف لي ارخص منها على نفس اليوم ونفس الطياره. قلت له: صدقني هو السعر من دون الطيران ده ارخص. الطيران مش بتاعنا على فكره عشان اقدر اجيب منه السعر الارخص. فاهمين الفكره ازاي؟ يعني انت بتقول لي شوف على نفس الطياره ونفس اليوم ونفس الرحله ونفس الدقيقه، وبقول لك ارخص حاجه عليه ده. لا دور لي تاني يمكن تلاقي ارخص. حاول يا شيخ دور. بقول لك حضرتك ده ما فيش غير ده ارخص منه. الطياره مش بتاعتنا، ده مش بتاعت ابويا. انا قلت الطياره مش بتاعتنا احنا كشركه يعني، عشان نجيب عليها الارخص او نتحكم في السعر اللي فيها. قال لي: ليه تتكلم كده؟ قلت له: ليه؟ بقول لك الطيران يعني انا عندي السعر ده، ما اقدرش اخد اقل منه. السعر ده جاي من الطيران مش مني. انا على السيستم بس، انا وسيط بينك وبين الطيران يا سيدي، انا بحجز لك على السيستم يا عم. واتخانقنا انا وهو بقى، بس ايه، ما مسكت نفسي بالعافيه، لان انا هعمل له ايه طيب. يلا تمنياتي طبعا للجميع، تمنياتي للجميع ان شاء الله بالتوفيق. يعني انا بصراحه كان نفسي اديكم، بس طولنا شويه، بس خلينا نكمل. هنكمل مش كله يعني، هناخد الكورسات اللي هناخدها ان شاء الله في الكورس ده. يعني هو كورس سياحة، فيه كورسات، كل كورس كل حاجة كورس لوحدها. طبعا ندخل في النوتس او الملحوظات اللي عندي. في ناس كتير بتسأل: محتاج انجليزي كويس ولا مستواي يكون ايه في الانجليش؟ اقول لك ده يرجع للشركة مكانها فين وتعاملها مع مين. احنا قلنا عايزين انجليزي ده اساسي في شغلنا، بس كبيرفكت كان انا اكون الواد مقطع السمكة وديلها في الانجليش، ده يرجع على اللي محتاجه انا. سيبكم من ده كله طبعا، كله ده يعني انا هقوله لكم كده من غير ده. انا اشتغلت في شركه في الغردقه. الشركه في الغردقه يعني شركه سياحه، سوري، مكان سياحي. شركه في مكان سياحي يعني المفروض يجي لها كل يوم اجانب، او هجيب اجانب من بره. انا في بلد سياحيه غير القاهره. القاهره دي السياحه بتاعتهم نصها على العرب ونصها الباقي ده بيجي جاهز من بره، التيكت وكل حاجه محجوزه. لكن انا عندي في الغردقه في بحر، في سفاري، في مش عارف ايه، في كذا حاجه بتتحجز للاجنبي او للمصري او ايا كان. فالاجانب بيجوا عندي المفروض. تخيلوا انا اربع خمس، يعني بالكثير اربع تقريبا افراد اللي دخلوا لي اجانب. ولما كانوا بيدخلوا كان بيجي المرشد معاهم. يعني أنا حتى لو ما اتكلمتش معاهم انجلش ولا روسي ولا الماني، المرشد بتاعهم بيجي معاهم، او الليدر او التاكسي، سواق التاكسي بيتكلم عادي هناك حلو، ممكن اتعامل معاه هو. فاهمين؟ من حسب الشركه في مصر بتطلب بيرفكت انجلش، انجلش بيرفكت، جود، فيري جود، اكسلنت. طب فيري جود ولا اكستنت؟ طب هتعمل بيه ايه انت يا ابن الحلال؟ انا دلوقتي مش بيرفكت، وانت هتشغلني مع مصريين مش هتشغلني مع اجانب. انا في القاهره عشان اشتغل محتاج ايميل ابعته بتاع، ماشي اوكي هظبطها الدنيا دي مالكش فيه، دي بسيطه. لكن محتاجني بيرفكت عشان تشتغل معاه، بيرفكت انجلش عشان اشتغل معاك، او جود او اكسلنت عشان اشتغل معاك مع عرب، مع مصريين. دي ترجع للشركه يا اخوانا. ممكن يكون الشركه محتاجه حد مش ما عندوش انجلش خالص. في شركات بتطلب ناس فريش، هم لسه متخرجين، دول بتعلمهم السيستم وكل حاجه، بس طبعا مرتباتهم ضعيفه. والشركات بتستغل النقطه دي، والشباب عشان هي حابه المجال او عشان هي محتاجه تشتغل عشان تجيب فلوس اي كان من النقطتين دول، بتضطر تروح شركه زي الفلانيه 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 عشان تتدرب. والموظف اللي ليه 18 20 سنه شغال يترمي لا مؤاخذه في الشارع لو مش مأمن عليه. طبعا ما صاحب الشركه ليه غير المصلحه؟ اصل الموظف هو بيفكر كده: انا الموظف اللي بيعمل لي 100,000 في الشهر، انا لو جبت موظف جديد خد له شهرين ثلاثه وبياخد مرتب 10,000، لا ده انا اجيب موظف ياخد شهرين ثلاثه، وكده كده هي المبيعات والشركه شغاله. من هو بيعمل ايه اصلا؟ ده هو قاعد على المكتب وبيحجز. لا ده انا اجيب واحد اديله 1000 جنيه 2000 جنيه، يكون لسه متخرج وفرحان بنفسه، وخد ال 1000 جنيه 2000 جنيه ونديك السيستم ببلاش، بيروح عامل كده كده ببلاش، وسيبر ببلاش، وي بياخدوا، ما بيدفعش حاجه صاحب الشركه اساسا، كله ببلاش. تمام. واجيب لي واحد اعلمه انا الكورس بتاعنا ويشتغل زيه شهرين ثلاثه، يبقى زيه زي اي حد بياخد 10,000 و20,000.
وده حصل، انا حصل قدامي فعلا فعلا. والله العظيم يا اخوانا، كانت واحده تاخد مرتب، انا 8 سنين خبره، كانت واحده تاخد مرتب نفس مرتبي، استغربت نفس. بس انا في الغردقه حمدت ربنا ان انا اشتغلت في الغردقه، يعني ده مكاني بلدي. استغربت بعد ما خلاص الدنيا وجعت وبتاع، وبدات يعني خلاص. فبالصدفه كنت بحجز لاخويا في شركه تانية، طبعا احنا كنا قفلنا الشركه اصلا. فبحجز لشركه تانية، بحجز لاخويا من شركه تانية. فبسال البنت قعدنا نتكلم مش عارف، المهم مش هي سالتني مرتبات مش مرتبات. قلت لها والله المرتبات لو خبره كذا كذا اللي اعرفه في مصر واحد اتنين تلاته، ما كنت شغال هنا. قالت لي يا سلام، ده انا ماليش شهرين ثلاثه شغال وباخد كذا. والله يا اخوانا نفس المرتب اللي باخده وانا 8 سنين شغل وتعب وفي حياة ما تعرفها، في حاجات كتير. احنا قعدنا نتكلم طبعا على ما تشوف التذكره، وكان عندها عملاء ومش عارف ايه، والسيستم وقف شويه. فالكلام خدنا وجبنا على اساس الناس اللي شغاله عنديهم، الناس اللي الواحد سابها يروح القاهره اشتغل ب 15000 وي. ليه كده؟ عشان صاحب الشغل كان عايز ينزل مرتبه لانه مرتبه عالي، وهو قال لا انا عندي عيال وعندي مصاريف، ما اقدرش استغنى عن المرتب ده بصراحه، انا هسيبك واروح مكان تاني. جابني انا بقى، اداني يعتبر تلت المرتب اللي بيدوله، نص المرتب اللي بيدوله، او اقل او ايا كان وات ايفر يعني. ده اللي بيحصل. فالانجليزي يا اخوانا بتاعنا اعتمد على الله، تمام، وقول يا رب، وهتلاقي مكان يشغلك. بالانجليزي بتاعك ضعيف، الانجليزي بتاعك ممكن ما يكونش، ممكن تحت الضعيف، بس المهم انك انت تعرف اي بي سي على الاقل، عشان السيستم بتاعنا كله حروف بس مش اكتر. وناخد لغة السياحة مع بعض، وهتعرف الحروف اللي خدناه قبل كده هنعيده تاني بطريقة افضل يا اخوانا. كمان في حاجات خدناها بس لا، ده نقطة نقطتين بس خدناهم قبل كده، هنعيدهم بطريقة افضل ان شاء الله دلوقتي اليومين دول يعني. تمام. فالانجليزي يا اخوانا مفيش يعني، ما تاخدوش بالكم منه قوي يعني، ورزق على الله في الاول وفي الاخر. لو رزقك هتلاقيه فين ما يكون يعني. بس في ناس طبعا بالنسبة اقوي نفسي ازاي دي، اقول لك مفيش حاجة اسمها تقوي نفسك، يعني اسمها تقوي نفسك في مجال السياحة الانجليزي. ولكن الانجليزي اساسه جملة مركبة زيه زي العربي. تمام، كون جملة بالانجليزي كده انت بقيت فيه كويس. السياحة ايه اللي مطلوب فيها؟ انت لما تتصل بحد جود مورنينج، هل دي محتاجة حاجة في السياحة؟ لما تتصل بالليل جود ايفنينج، جود افترنون، السلام عليكم. المصريين عرب اجانب كله السلام عليكم بيقولوها عادي. حلو. فالحاجات دي مش محتاجه انك انت تكون بيرفكت، او انت واخد 50 60 كورس في 50 الف مكان يعني، لا. دي حاجات عاديه خالص مش محتاجه. بس اللي محتاج يبقى في الانجليزي في مجال السياحه، سوري، مش هتحتاج مجال السياحه كله، لانه في مجال السياحه انك انت لو كاستمر، لو انا عميل ورايح الفندق هيسالني بكام، ده شغل الكاونتر بتاع الفندق مش بتاعك. فانت مش محتاج برضو يعني، بيقول لك عايز غرفه امتى، مش عارف ايه، بكام الليله، ده كله في جمل كده، بس انت مش محتاج ده. هتركز في ايه بقى؟ اللي عايز يدور يا اخوانا، اللي عايز يدور ويقوي نفسه في الانجليزي زي ما هو بيقول بتاع السياحه. الانجليزي بتاع السياحه مش محتاج غير بدايات زي ما بنقول بس. كسياحه كانت راجل موظف تيكتنج ايجنت، موظف حجز تذاكر او فنادق، تمام. اللي بيقويك ايه في الانجليزي بتاعك؟ طبعا اولا مع التعامل، حتى لو انت ضعيف على فكره، والله العظيم شهر شهرين مش هتكمل الاسبوع وتلاقي نفسك بيرفكت في الانجليزي. هتفهم الكلام عادي، مفيش مشكله بتاع. اللي محتاجه بس انت عشان تكون، طالما بتدور على انه موظف سياحه وانا عايز اكون قوي وكده، لا، هتدور على ايه؟ كلمات تهمك في سيستم حجز التذاكر، ودي احنا اخدنا بعضها وهناخد لسه تاني منها. كلمات تهمك في السياحه، في شغلنا نفسه، يعني زي هاو ماتش، هاو كوست، فري تشينج. الحاجات دي تهمك، اللي هو السعر بكام، التغيير، إعادة الإصدار، التذكرة اسمها إيه، فلايت نمبر، رقم الرحلة، المسار، الحاجات البسيطة دي يعني، اللي هو إيه، مش أوفر يعني، وسهلة. أربع خمس كلمات اللي صعبين، أو خمس ست كلمات مركبة عندنا ممكن ما تفهمهمش، بس هناخدهم وهتفهمهم معانا. فانت ترجع للكلمات اللي واخدينها من مجال السياحه قبل كده، وهناخدها يعني، هناخد افضل منها لو كانت بصوره وحشه برضو، هناخد افضل منها دلوقتي. واحنا خدنا من اسبوع تقريبا ولا 10 ايام، خدنا كلمات برضو في مجال السياحه تخص الريشيو كمان، فقط الريشيو فقط دي كلمات. بس انا اديتها لانه ناس كتير كانت بتسال بصراحه، فقلت اديها لكم. انت الكلمات دي، طب انت لو انت عايز طب ما الكلمات دي يعني، مش هقول لك انا
يعني مش هتدخل على السيستم يسألك سؤال how you can do the issue، يعني how do you can help me for the issue. مش هيسألك الأسئلة اللي هي أسئلة، لأ، ده أنت هتقعد تقرا، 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 كلها جمل مركبة. يعني in case of you want to change ticket after departure. in case يعني في حالة دي بعيد عن السياحة خالص. you want أنت أهو عايز you want أنت تريد change تغيير. يمكن كلمة تغيير دي مثلا your ticket وتيكت. شوف كلمتين بس من جملة كاملة يخصوا مجال السياحة عندنا في رولز بتاع طيران مثلا. فبرضه انا مش هقول لكم لا برضه، او مش هقول لكم مفيش تقويه، لا، عايز تقوي يا سيدي اسمع اللي انا بقول لك عليه ده. دور على النت عند حد غيري، مش لازم انا. كلمات المستخدمه في سيستم اماديوس، كلمات اماديوس، كلمات سيبر، كلمات جاليليو، طبعا هتلاقي كل سيستم والتاني اللي فيه. انا عندي اماديوس المكان اللي احنا بنحجز فيه اسمه سيلينج بلاتفورم، على السيبر اسمه بلات بس مثلا، او بلاتفورم بس. ف هتلاقي مصطلحات السيستم ده مش الانتري، يعني ازاي اعمل تذكره ولا ازاي احجز ولا لا. مصطلحات زي الريشيو تشينج مش عارف ايه، هتلاقي مصطلحات خاصه باماديوس. مش عشان ما تتلخبطوش، بس في حاجات تختلف. يعني مثلا زي كلمه انسيرت دي، زي كلمه انسيرت دي، انسيرت في هنا في اسمه ايه ده، في الوورد. ممكن القاها انتر هناك مثلا، في اي حاجه تانية زي الوورد، زي النوت باد مثلا، ممكن القاها انتر بس تدي نفس المعنى. ده قصدي. هو الشغل واحد والدنيا واحده والتذكره واحده والتفاصيل واحده والرولز بتكون واحده. يعني حتى لو عامل رولز، لو خدت تذكره كويت كايرو على سيبر، على جاليليو، على ماديوس، بلاقيها نفس الحرف الكلاس يعني. الليمه مثلا بنفس الرولز في الثلاثه سيستم. الطيران ما بيغيرش من سيستم لسيستم رولز. تمام. بس في سيستم ما بيعملش ابديت على الاسعار، ممكن تلاقي احيانا سيبر ارخص من جاليليو، اماديوس ارخص من مش عارف مين. بس انا اللي بقول لكم والله ما فيش حاجه ارخص من اماديوس، انضف من اماديوس اصلا في اي حاجه. تمام. فكلمة حكاية الانجليزي دي تابعوا معايا، انا كل بحاول لو تابعتوا الحلقات هتلاقوا بحاول في النص ان انا اقول كلمة انجليزي. لو في كلمة انجليزي سمعتها ومش عارف السبيلنج بتاعها، اكتب لي، انا اكتب لك السبيلنج، او ادخل انت. تمام. لو لقيني مترجمها بالعربي ادخل على جوجل، او ادخل على جوجل اكتبها حتى بالشبه. يعني زي كلمة بيرفكت. تمام. خلينا نكتب هنا مثلا بيرفكت بيرفكت. تمام. كتبتها كده مثلا وعملت انتر، ادهني غلط. عملت كي انا المفروض سي. شوفوا هنا لما عملت كده صلحها لي. جدليو بيصلح اوتوماتيك برضو، زي ما شفنا احنا الاوتو كوريكت في الايميلات. ها، دي جاب لي كلمه بيرفكت، انت سمعتها مني بيرفكت. بيرفكت ايا كان كتبتها غلط، انت السي كتبتها كي. تمام. هو هيصلح لك السيستم لوحده، بس حاول توصل، حاول تتعلم. هو حلو. والله بشجعكم يا اخوانا انكم كنتوا تتعلموا. تمام. بس ما تضغطوش على نفسكم وما تفكروش انه الانجليزي ده حاجه واو، او السياحه عايزه انجليزي واو يعني. تمام. قوي نفسك الاول في الكلمات العاديه. اذا يعني انا على ما اعتقد، يعني لو كنت خاطئ قولوا لي. الناس اللي بتسال اقوي ناس في الانجليزي اكيد شافت ناس شغاله في شركات الانجليش بتاعها حلو، او اللي هي شايفه الشركات دي عايزه الانجليش بتاعهم يكون قوي، او تعرف تتكلم انجليزي كويس. بس والله العظيم قسما بالله، والله العظيم يا اخوانا، هتروح الكورس وهيقعد يسالك اسئله انجليزي ما هيقول لك كلمه منهم يمكن تخص السيستم. ليه؟ لانه يقول لك كلمنا عن نفسك، هتعمل ايه للشركه، مش عارف، عايز تكون فين بعد 10 سنين. الحاجات الفكسانه. هيسالك تعرف تشتغل على السيستم، يمكن كلمه سيستم هي اللي تلاقيها بتتكرر معاك. الا لو عمل لك تيست على ورقه، يقول يجيب لك زي ما عملت لي مثلا انا مصر للطيران قبل كده تيست. تمام. بيجيب لك ورقه ويجيب لك فيها اسئله وحلها. ده بالنسبه للتيست. لكن جوه لما دخلت الانترفيو مفيش ولا كلمه اصلا تخص السيستم بتاعنا. ما سالتش عن حاجه في السيستم اساسا. انا خلاص انا خدت الاسئله بره تقريبا. بس ايا كان، تسال بالانجلش. تمام. بتتكلم معاك بالانجلش اوكي. بس عن حياتك الشخصيه، مش حياتك الشخصيه اهلك لا لا لا. عن شغل يعني، انت نفسك كبني ادم مش كسيستم شغال عليه. اشتغلت فين، ما اشتغلتش فين، سبت الشركه ليه، ما سبتش. الحاجات العاديه بتاعت اي شغل. ما حدش في الانترفيو بيقول لك لو انا عندي كذا زي اللي بنشوفه في الفيديوهات الكوميكس دي اللي بتتعمل دي. لو عندي مثلا عميل عمل كذا تعمل معاه ايه، لو عندك. مش بالظبط. في شركات بتتغاب وتسال الاسئله دي، بس انا عايز اشوف الموظف محترم قدامي، شيك، حلو، تمام. بساله هتعمل ايه للشركه،
إيه الخطة اللي عندك؟ واحد يقول والله أنا هاعمل باكيجات، هاعمل كذا، عندي عروض، عندي كذا، عندي كذا، عندي كذا. مثلًا أنت طيب ماشي حضرتك المرتب متوقع كام؟ أنا تاني سؤال المرتب متوقع كام على طول، تاني سؤال. فالإنجليش يا إخوانا صدقوني عايز يكون كلام، لذلك لمّا حد يروح يفكر يعمل interview ويشوف هيسألكوا في إيه، مش في السيستم، لأن أنتوا الإنجليش اللي أنتم عايزينه يا إخوانا لو كان لتقديم وظيفة يبقى مش خاص بالسيستم أصلًا، ده خاص بشخصك، تعرف أنت ممكن تجيب 5، 6 جُمل، تجيب الجُمل لأنه في كلمات ممكن تلاقيها متشابهة، تشوف كل الكلمات المشابهة وتحفظها وتروح الinterview والله هتنجح عادي، مش محتاج أصلًا تذاكر إنجليزي، إذا كان على الinterview بس، لأن الinterview بيتعمل شخصي مش بيتعمل system. بس معلش أنا عشان طوّلت عليكم، الملحوظة التانية الأماكن الكورسات، ناس كتير يعني من سنة أهو شغالين كل شهر والتاني كل أسبوع والتاني نلاقي حد الأماكن الكورسات، يا إخوانا أنا بانصح لوجه الله تمام، بس مش عايز حد يدعي عليّا، حلو، مركز نزيه، مركز محترم في مصر من كلام الناس، أنا كنت باشوف ناس بتسأل في كومنتات مركز نزيه، مركز نزيه، مركز نزيه بيقولوا إنه مركز محترم، حتى شركتنا هنا إحنا لمّا حبينا نجيب ناس من مصر للكويت رُحنا مركز نزيه المسؤولين راحوا هنا طبعًا، وقالوا لهم إن إحنا عايزين نعمل التيست بتاع الناس عندكم، والناس كانت بتروح تعمل التيست عنديهم اللي هو إيه، يشوف بقى ييجي فمركز نزيه يا إخوانا تقريبًا أنا ما باسمعش غيره يعني في مصر، بس برضه دي نصيحة من الناس، أنا ما جربتش وما دخلتوش تمام، وأنا مش عايز أدخله، أنا نفسي مش عايز أدخل بصراحة أنا بعد ما اشتغلت الشغل ده 8، 9 سنين باقول أي مجال عايز أدخل هاتعلمه بنفسي مش هاخد كورسات فيه. لو محاسبة مع إن أنا باكره التجارة، لو هاشتغل محاسب هاشتغل مع نفسي وأدوّر مع نفسي، هاشوف الناس اللي بتعمل فيديوهات على اليوتيوب زي ما أنا باعمل كده، لإن هتعلّمني أكتر من اللي هيدّيني الكورس بفلوس، كمان شوف الماديات كمان هتخسرها، هتدّيني أكتر، بس طبعًا عشان الناس عايزة شهادات والشركات عايزة شهادات، هاروح آخد الكورس عشان الشهادة مش أكتر، تمام، بس أنا هاتعلّم من الأول وهاروح الكورس ممكن ما أحضرش، ادّيني الشهادة وخلاص ما لكش دعوة بيّا، هاتعلّم من على النت الأونلاين ما خلّاش حاجة دلوقتي، اليوتيوب ما خلّاش حاجة. تمام، الديلي موشن ما خلّاش كل ما في أي حاجة على الأونلاين السوشيال ميديا مش عارف إيه، ما خلّتش حاجة ما لهاش يعني ما بتفيدكش أنت في حياتك كشخص، في أي مجال في المجالات دَوّر على أي حاجة هتلاقيها قدّامك، عايز تدخل مجال جديد ادخل، هتلاقي اللي يفيدك من قبل ما تدخل المجال وهتلاقي اللي يقول لك معلومات عن المجال، حلو، ف وبرضه هو نزيه حلو و وبالنسبة لأماديوس نفسه أو سيبر نفسه أو جاليليو نفسه لو هتاخده فيه يكون أفضل وأفضل، ليه؟ هاقول لك ليه. أولًا عشان تاخد الكورس برّه هوبر فلوس ماشي، 1500 جنيه الكورس، ييجي 800 يقول لك 800 جنيه وعليه عرض للبيزك والadvance هم مش محتاجين أصلًا 3، 4 أيام الكورس كله، حلو، بس إيه بقى في الآخر الشهادة هتاخدها من فين؟ من مركز نزيه، مركز نزيه هل معتمد دوليًا؟ لأ، ما تقدرش تروح توثّق الشهادة بتاعته مع احترامي ليه أو يمكن يقدر، لأن أنا أصلًا كنت عايز أفتح سنتر في مصر، أكاديمية كاملة كل اللغات وكل أي كورسات تخطر على بالكم بما فيهم سيستم أماديوس وكورسات سياحة وكده، تمام، بس الحمد لله ربنا ما وفقنيش يعني ورجعت الكويت تاني، الحمد لله يعني كله للخير، فأنا سألت حلو، الشهادة سألت وزارة الثقافة نفسها، وزارة التكنولوجيا والمعلومات سوري، وبعد كده بتطلع على وزارة الثقافة توثقها منهم وكده على أساس إن أنت ده لو في مصر يعني عايز تشتغل فيها كأن مع حاجة معتمدة في مصر، المهم اللي سألت عليه قلت لهم أنا عايز أوثق الشهادة دي دولية، أوثقها في السفارة المصرية هنا في أي دولة عايز يسافر عليها العميل مثلًا، اللي هياخد عندي الكورس، الطالب مثلًا، فعشان توثّقها إيه اللي بيحصل؟ بتروح الأول وزارة الخارجية بتاعتك في بلدك، إحنا في مصر وتروح وزارة الخارجية اللي في العباسية على ما أعتقد مش عارف ولا التحرير، أيًا كان فين، نسيت مكانها والله، بس ما علينا، وزارة الداخلية تمام، بتروح تاخد ختم النسر عليها يبقى كده دي موثّقة ومعتمدة وتمام زي الفل، طبعًا بتجيب الورق من المكان بيقول لك هات ورق من المكان اللي أنت خدت فيه الكورس من الجامعة، حتى شهادة الجامعة بتتوثّق كده، والجامعة أنت لو خدت معهد مش معتمد ما بيتوثّقلكش في أي سفارة ولا ما بيتوثّقلكش مصر طالما مش معترفة بالمعهد ومعتبراه شهادة عادية ما يوثّقهولكش، تمام، بتاخده وتروح توثّقه في الخارجية، ومن الخارجية تروح توثّقه في السفارة اللي هتسافر ليها، حلو، طيب الكورسات دي اللي هي إيه، اللي هي الشركة اللي هي إيه دي
الشركه سوري الحاجه دي توثقها من فين؟ حاجه زي اماديوس ممكن تتوثق، او مش بتتوثق. اماديوس مش محتاجه توثيق. انا اماديوس زي ما هي خدتها في الكويت نزلت بها مصر من اماديوس نفسه. خلاص دي بشركتهم بختمهم ببتاع، مش محتاجه اصلا، ومحدش هيشكك فيها ولا يقول لك دوليا ولا مش دوليا. هو اصلا معتمد دوليا في اي مكان تروح. عارفين زي مثلا إن سامسونج وابل كانوا عاملين زمان، يمكن كانوا عاملينها انك انت لو اشتريت تليفون في مصر مثلا ممكن في الكويت تاخد الكفاله بتاعته، ممكن في اسيا، ممكن مش. كان في يعني اللي هو في اي دوله تشتري تليفون معتمد دوليا في دوله تاني، بس مش كل الدول طبعا. يعني مثلا الشرق الاوسط مع بعضه مثلا اشتريته من مصر، عايز رحت اي دوله تاني في الشرق الاوسط وكان في مشكله، تروح توديه باين السيريال نمبر بتاعه تروح توديه في اي دوله من دول الشرق الاوسط. انت فيها، مش هتسافر لها مخصوص يعني. اي دوله مثلا تابعه للشرق الاوسط مثلا، او تابعه لنفس المنطقه مثلا، هي خلينا في الشرق الاوسط، تصلح التليفون مجاني. دي زي كده اماديوس في اي دوله تمشي، ده تروح هناك هيشوفوا اي حد او اي صاحب شركه فاهم او اي موظف فاهم المفروض الكلام ده، انه ده اماديوس من غير ختم ومن غير اي حاجه تمشي. فانا بقول يفضل تاخد الكورس في اماديوس علشان ده معتمد دوليا. اي حد في الكويت عايز يشغلك وريني الكورسات اللي معاك ايه، اخد كورس من اماديوس خلاص، مش هيتكلم معاك لانه انت المنبع نفسه مديك الكورس، مش حد تاني او مش ضارب الشهاده. لانه والله العظيم يا اخوانا ناس كتير بتاخد ناس من مصر وبيكونوا مش واثقين انه الشهاده بتاعتهم دي اصليه اساسا، فبيضطر يعملوا امتحان هناك وامتحان هنا وقصص وحوارات. لانه خلاص احنا مصر يعني خلينا بعيد عن يعني عن السياسه والحاجات دي، يعني عيب يعني خلينا بعيد عنها. بس هو مش لازم نقول مصر يعني الناس خدت فكره ازاي. بس المهم انه ايه، بالنسبه للناس انك انت لو اماديوس الكورس واخده من اماديوس افضل. ولو حسبت هتلاقي اماديوس تقريبا ب 1000 جنيه الكورس وب 400 جنيه الشهاده، او العكس. في اي مكان تاني هتاخد او 700 جنيه الشهاده، في اي مكان تاني نفس الفكره هتاخد الكورس، وعشان تاخد الشهاده بتاعته كل شهاده تدفع لها وتروح تمتحن في اماديوس. عشان تاخد شهاده اماديوس نفسها تروح تمتحن في اماديوس. لكن اللي بيديك الكورس بره زي نزيه بيديك الكورس فقط، وشهادته هو اللي معتمده داخل البلد فقط. وممكن ناس ما ترضاش بنزيه برضه عادي. ممكن ناس ما ترضاش بشركه كذا عادي، او مركز كذا للتعليم عادي ممكن. فبرضه ايه، يعني نشوف المكان اللي هناخد فيه برضه ونراجع ونسال تطلب اماديوس واسالوا الاسعار عندكم ايه، وتطلب نزيه مثلا او اي حاجه تاني في مصر وشوفوا اسعارها ايه وقارنوا. الشهاده اللي هتاخدها من اماديوس ب 700 800 جنيه قول اعتبرها زياده عن كورس نزيه، بس شهاده معتمده دوليا مش محتاج توثقها. او ممكن لو رحت توثقها يوثقها لك لو عايز لو حابب يعني. بس ما فيش حد بيفهم بصراحه يقول لك انا عايزك توثق لي الورق ده ان هو مضمون او لا. لانه باينه شهاده اماديوس دي معتمده وباينه في كل مكان، هو نفس الديزاين. الديزاين بيختلف من سنه لسنه طبعا، دي مش قصه، او من كورس لكورس. بس هو معروض ده بتاع اماديوس، ما حدش يقدر يضربها اساسا، كلها بتطلع بالالوان. بس كده. طيب ندخل بقى في ايه محتويات الكورس بتاعنا. الكورس بتاعنا يا اخوانا اللي هو كورس السياحه الكامل، كورس سياحه متكامل وكل حاجه هناخدها ليها كورس. يعني لغه السياحه ورموزها واختصاراتها ده كورس كامل المفروض لوحده. والله لو رحت لحد ده هيدولك في 10 ايام 7 8 حاجات كده، ممكن كل حاجه احنا ممكن نقعد نحكي سنه فيهم، بس انا بحاول اقصر لكم. انا النهارده اعتبروني فاتح قلبي ليكم بفضفض معاكم، اعتبروا ده مش كلام اصلا. تمام. لغه السياحه ورموزها واختصاراتها، بعض الكلمات والاختصارات في مجال السياحه ده غير الاول، يعني حاجات جديده. جديده طبعا، حاجات جديده. هنكتب جديده عشان اللي تشوفها جديده، مش القديمه غير اللي خدناه قبل كده. الفنادق وانواعها، الغرف وانواع الغرف بيها كورس داخل كورس، ده كورس تاني طبعا برضو. تمام. لغه السياحه والاختصارات والكلام ده كورس تاني، بس احنا مش هناخدها كلها يعني. احنا خدنا منها قبل كده، ناخد حاجات تانية جديدة السنه دي. في سيستم الفنادق ده كورس لوحده برضه عشان تتعلم. احنا خدنا سيستم الفنادق ده في 4 ايام، ويا ريتنا ما رحنا ما استفدناش حاجه، ما ادناش حاجه جديده على ان احنا نعرفه اصلا. بعض من سيستم الفنادق والتدريب على الحيز عليها. تمام. 5 إعادة كورس أماديوس البيزك والأدفانس، ممكن لو مش حابين مش مشكلة، ما نضيعش وقت ناخد حاجة تانية. بس أنا حابب أعيده عشان ناس كتير برضو تستفاد، ناس كتير بتدخل جديدة عندنا فتشوف الكورس كويس وواضح. اللي شافه قبل كده مش عايز يشوفه تاني مش مشكلة يعني عادي، نفضه طالما انت بقيت كويس وتمام الحمد لله في القديم وكنت شايفه كويس بالنسبة لك خلاص. بعد كده 6 التعرف على بعض معالم العواصم السياحية، ده اللي انا كنت بقول لكم عليه اهو.
يعني عشان تكون كويس في كذا وكذا، ده اللي هناخده اللي هيخليك موظف بعد كده، اللي حابب يدخل المجال الجديد او اللي شغال حاليا. تعرف على بعض معالم العواصم السياحية بالعالم واهم الفنادق بها. تمام، ده غير كورس الفنادق نفسه، يعني غير سيستم الفنادق او غير انواع الفنادق، دي حاجة تانية. انت هتعرف البلد وفيها فندق ايه. بعد كده صفات موظف السياحة الناجح. تمام. بعد كده كيفية التعامل مع العملاء. طبعا تتعامل معاهم ازاي، تجيب لهم رخيص ازاي، البسمة مش عارف الحاجات اللي هتاخدها في اي كورس دي، يعني اللي هو ايه، بس زيادة عليهم شغلنا احنا بقى الصح بقى هوريه لكم. هنا كيف تصبح موظف سياحة ماهر ومهارات البيع والتسويق. تمام. كده الحمد لله خلصنا النهارده. يعني طولت عليكم اي نعم، بس رجاء منكم، يعني اي اقتراح اي حاجه تقولوها لي، دي حاجه. تاني حاجه احنا هنعمل حاجه حلوه ان شاء الله للناس اللي هي عايزه تعمل ريفريش لنفسها. هنزل كل يوم سؤال على الصفحه. تمام، مكتوب كتابه، وعايز اللي عايز يعلق ويشوف صفته صح ولا غلط، وهصحح لكم لو في حاجه غلط، ونتناقش مع بعض برضه في الكومنتات. تمام. كل يوم هنزل سؤال كده حلو، اللي حابب يشوفه يعني، او اللي حابب يجاوب عليه او كده، او يتشارك معانا عادي، تحت امركم يعني. حتى لو مش عايزين تشاركوا مش براحتكم. مثلا نزل سؤال مثلا بيقول لك مثلا لو عايز تجيب كود مثلا دولة، تكتب ايه الكود، ايه الانتر بتاعنا، لا الانتر ده يرمز لايه، يعمل ايه، يسوي حاجات ريفريش كده لنفسك يعني، عشان تفتكر برضه يعني. ان شاء الله ده هنعمله يعني. لو مش موافقين برضه اكتبوا لي في الكومنتات، تقولوا اللي بلاش بقى، عشان ما تتزحمش الصفحة على الفاضي برضه. بس ده انا شايف انه في فايدة. انا قلت لكم نعمل تيست من اول الاماديوس، ما عملناش تيست حتى الان طبعا، عشان ما كنتش قادر اعمل بوست منشور اساسا. لما رحت اعمل ما كنتش عارف اعمل منشور، فدلوقتي عرفنا وتمام وزي الفل. شكرا لكم واشوفكم على خير ان شاء الله. او يعني هعمل لكم فيديو تاني ان شاء الله على خير قريبا ان شاء الله يعني. شكرا لكم واشوفكم على خير دايما يا رب، ورب تكونوا بخير دايما. ورجاء ما تنسوش طبعا شير ولايك للفيديو، واللي ما اشتركش في القناة يشترك وشيروا لاصحابكم. يعني انتوا شايفين كمية مش هقول تعب انا، يعني ربنا عوضنا على التعب ده، بس اللي انتوا بتشوفوه قدامكم لو مش شايفينه يستاهل تدوا له اصحابكم، ما تشيرهوش. تمام. لو شايفينه يستاهل ان انا ناس كتير تشوفه تستفاد منه، اصحابك اخواتك معارفك ناسك اي حد، زمايلك اللي معاك في الشغل، ما تبخلش على حد. والله يا اخوانا، والله اللي ما بيبخلش على حد بمعلومه ربنا بيزيده. والله يا اخوانا، لو انت في نيتك، يعني انا ازعل منه اللي في نيته كده. لو انت في نيتك تشوف الحاجه دي مثلا وشايفها كده، لو شايفها كويسه، مع احترام ليكم انا مش بشكر في نفسي، بس انت لو شايف الكورس ده كويس ونفعك واستفدت منه، او القناه نفسها استفدت منها وما شاركتهاش مع حد صاحبك، صدقني ده غلط عليك. مش بامانه مش بقول كده عشان حد يشير، بس بامانه ربنا بكلام بجد. تمام. شارك المعلومه مع غيرك ربنا هيديك، علم غيرك ربنا هيديك، هيزيدك من التعليم، هيزيدك من حاجات تانية انت ممكن ما تكونش خدتها ولا شفتها في حياتك. هيعوضها لك بدل في شغلك في حاجة تانية، في عيالك، في اخواتك، في اهلك. صدقوني اللي بيدي ربنا بيديله. ادي المعلومة صح. ما يعني انا ناس والله قسما بالله، ناس كان لحظة ما انساها والله، والعيال دي زي اخواتي بالظبط. من اول ما جيت كنت اخواتي زي اخواتي، مش فرق، ما فيش فرق بينهم. بس واحد فيهم كان عايز يغلطني في حاجة. ده لحد دلوقتي انا شايل منه من جوايا، انا مش بكره حد، بس شايل منه من جوايا ومفتكر الموقف لدرجة انه انا ما عملتش حاجة وحشة معاك، توجعني في الغلط ليه؟ فانا بدات ان انا زعلت من واحد اهو بسبب كده، فانا مش عايز حد يزعل مني بسبب زي كده. انا زعلت منه وشفت نفسي انا زعلان منه ازاي، فقلت لا انا هعمل زيه. انا اللي هيجي عايز معلومه واعرفها هديها له على طول، ولو ما اعرفهاش هعلمه غصب عنه لو مش عايز يتعلم. والله يا اخوانا اللي معايا في المكتب في الفرع، لو قاعدين كنت سمعتكم وسالتهم لكم، لدرجه ان جبت حد تعالى اعلمك السيستم، تعالى اعمل لك، تعالى اسوي لك، تعالى شفتي بتعمل ازاي، انا اللي بجيبه، تعالى اعمل، تعالى اتعلم. انت هو قاعدين فاضيين، ايه لازمه الفضل اللي احنا فيه؟ تعالى اعمل لك حاجه فيها مصلحه. مش هو اللي بيسال وبس، ده انا. لما لقيته متحمس ان هو يتعلم اماديس، هو كان شغال جاليليو. لما لقيته متحمس انه يتعلم اماديس، اتفقنا خلاص يا عم كان المكتب كله اماديس، بحيث ان انا زميلي مش قاعد بتاع. بس بقينا ان احنا الثلاثه اصلا، انا كده كده كنت شغال جاليليو، بس مش عايز اشتغل عليه على طول، عشان انا ما شتتش نفسي. بعرف اشتغل على الاثنين، بس انا ما شتتش نفسي بين حجوزات هنا وحجوزات هنا، حجوزاتي في مكان واحد بس. اعرف اشتغل على جاليليو، جدير ان انا اشتغل، يعني عندي القدره ان انا اشتغل على جاليليو وسيبر دلوقتي كمان.
بس انا مش عايز اشتت نفسي بين السيستم ده والسيستم ده، اعرف اشوف اشيك بتاع، لو زميلي مش موجود هيفيدني افتح اغير اعمل. لكن انا مش عايز اشتت نفسي، فبخليني على مديوس بتاعي. فعلموا غيركم يا اخوانا، وربنا يبارك لكم جميعا، وان شاء الله نتقابل قريبا في فيديو جديد. شكرا لكم، مع الف سلامة.